قدامي squad. اقعد الاول، بس لا واحد يقدرني من ورا. اقعد الثاني، اخر واحد. شباب، فضلا وليس امرا، اشتراك في القناة وتفعيل الجرس. سمعتكم مواجهة وجت علي. وانا ما حبيت اقدرها فرميت لها طلقتين. وهنا ضربت له ابره على مود دمي ما ينقص بساعة. الصورة فطومة، كفو عليك وعلى لعبك يا بطلة. GG. اذا وصيت في المشاهدة اللي جاي سوينا like ومتابعة وإعادة نشر، وهذا اللعب كله لعيونكم.